بسم الله الرحمن الرحيم. عسلامتكم الناس الكل، مرحبا بكم. شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا في خير وفي نعمه وفي صحة جيدة. مرحبا بكم في نهار جديد وروتين جديد وفيديو جديد. وينكم البنات؟ شنو احوالكم؟ شنو اموركم؟ ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. هاني رجعت لكم البنات كما وعدتكم باش نصور لكم فيديو اللي حكيت لكم عليه البارح. المهم نحبكم تفرجوا في الفيديو من الاول للاخر، فيديو مزيان برشا برشا، اكيد باش ينفع برشا خيات، برشا بنات زاده كيف كيف، برشا عرايس جدد هكايا يحبوا يدللوا رجالهم ويحبوا هكايا يعملوا فيديو مزيان كنت يعملوا فيديو مزيان، يعملوا عشاء مزيان هكايا romantique، même حتى يعني مش à part العرايس اللي تحب تدلل عائلتها، اللي تحب تدلل وليداتها. عملت لكم وصفه مزيانه، هي الحقيقة من اقتراح بنتي، ماني قلت لكم ديما كلي تبع هكايا ساعات فما des recettes يعجبوها كل شيء، تقول لي مثلا تحطهم هكايا وحدهم à côté في ورقة، تقول لي نحب هذه شي هي هذيا، هكا كي نمشي نقضي نعمل حسابي ناخذ لها les ingrédients اللي حاشتها بهم مثلا باش تعمل الوصفة نتاعها. donc اليوم جبت لكم recette مزيانه مزيانه، عرفت شنو عشاء royal، عرفت عبارة في افخم المطاعم. ولا الحق يعني هو déjà برا كي تخرج باش تتعشى وتاخذ plat كيف ما هكايا يتكلف ما يتكلف. donc هانا عملناه واحنا في دويرتنا، اش خير من هكايا؟ العز واحد ياكل في دويرته مرتاح، ماخذ راحته، متنسم، تلفزيون قدامه، وليداتك دايرين بيك وانت عامله bon كيف متفاهمين اللي هي البلاصة، يعني l'environnement كي باش تمشي في resto لبرا يعني اك الجو تبديل جو كل ما شيء. اما بالنسبة للي ما فيه حالوش مثلا ولا ما يقدرش ولا عائلته برشا مصلي على النبي، معناها باش يخرج ياخذ عشاء كيف ما هكايا باش تكلف له برشا، احنا ديما كيف يقولوها مهمتنا الوحيدة هي ان نسهلوا على رواحنا ونسهل على الخيات يعني الحياة، واحد ما يحرمش روحه ما يحرمش صغاره. مش معناها ما ينجمش يمشي لل restaurant مفخم ولا كذا، ولا مثلا يتعشى عشاء مفخم مثلا ولا حاجة هكا مكلفة شوية، معناها يتحرم يقعد يتفرج يخسر بعينه وكهو. اللي باش تحطه انت في restaurant ينجم هذاك يعمل لك عشاء ال nombre نتاع العائلة نتاعك الكل ديكا بالمرتاح. حسيلو تبعوا معايا الفيديو بشوية بشوية، تبعوا pas à pas، ما تفلتوا حتى partie. علاش؟ على خاطر الكل متسلسل والكل مربوط ببعضه، ويعني successivement معناها تنجمش تفلت حاجة تفوتك، يعني يفوتوك معناها المراحل. وبالنسبة للي يحب بالطبيعة اللي intéressé بالوصفه. نحب نسلم على اللي جاوني للقناة الكل، نحب نرحب بكم، مرحبا بكم، نورتوني في القناة، نورتوني نورتوني نورتوني، مرحبا بكم الناس الكل ليكا. ان شاء الله تلقاو الافادة، ان شاء الله تتواصلوا معايا كما ديما نوصيكم وكلكم البنات اللي تدخلوا لي جدد ما يسالش اثبتوا وجودكم وقولوا لي في ال commentaire انتم منين، واللي انتم والا انتم دخلتوا جدد هكاك واحد يقوم بالواجب معاكم. المهم نرجع لكم هنايا. حطيت شوية ثوم، هذوك مكعبات الحبق اللي شريتهم، غسلت شوية هكا باش نحط نهرسهم. هذاك filet de bœuf، واحد بقري، في بالي باش يقصوا خشين شوية هكايا، c'était prévu، كانت الوصفة على اساس اللي باش يقصوا خشين شوية هكايا، يبداو rondelles اللي اغلظ شوية، يا اخي نلقاها déjà شرحهم وقصهم هكاكا. قلت مش مشكل ما يسالش، يعني باش نرجعهم بعد ما قصهم بذمتي ما فما حتى مشكل. المرة الجاية ان شاء الله كان حياتنا القدرة بحول الله نولي انا نوصيهم نقول له كيفاش نحب ال dimension تاعهم. انا déjà زازار قلت نحب filet de bœuf، يا اخي déjà جبد وقص ومدهم لي هكاكا. المهم خرجته من ال congélateur bien sûr، خليته تحل في عقله، هرست شوية ثوم هنايا ومعاها شوية حبق، وباش نحط نعمل له ال marinade نتاعو باش نلفوا اللحم في الثوم والحبق وشنو اخر والكركم، شوية ملح، كهو. normalement نسيت الواحد، نسيت من بعد وقت اللي كملت الفيديو وتعشينا وجيت باش نمنتج تذكرت قلت لي انا عندي الكليل وما حطيتلوش الكليل، اما قلت مش لازم يعني نكثر عليهم النكهات برشا، هكا حاجة منهم يا اما الحبق يا اما الكليل، حاجة منهم. puisque انا الحبق مازال اخضر frais هكا ونافحه بيه هكا ريحته ما شاء الله مصلي عني بيه. donc وليت استعملت الحبق بالطبيعة وحطيت شوية فلفل احمر هنايا باش نخلطه مليح مليح مليح، نغطيه ونرجعه للفريجيدير نخليه يتشرب الواحد ال marinade هذاك نتاعو في عقله بالكدا بالكدا. entre-temps انا من غاديك عندي البطاطا déjà كما شفتوا غسلتها ونظفتها وقصيتها مرسوات كبار، خاطر الكعبة كبيرة ما حبش نعملها جويده، عملت كل كعبه على اربعة، حطيتهم من غاديك في الماء هذوك باش يتصمتوا شوية، عليهم رشه ملح وشوية كركم تنحط لهم من بعد للون هكا يبداو مزيانين. وكهو. وباش نحضر سلطه، هي راهي سلايط، اي سلطة تجي معاه ال filet، راهو تجي معاه وحده jardinière السفناريا، واحد سفناريا وجلبانه، بصل، تجي salade verte كيما هكايا. عملت فلفل، لا فلفل لا، استغفر الله، عملت طماطم وبصل وفقوس وسفناريا râpée، شنو اخر، وكرنب الاحمر. حسيتوا تنجموا تنوعوا في السلايط اللي تحبوا انتم. déjà كي تدخل انت على اليوتيوب ولا على الانترنت وتحط ال filet شنو l'accompagnement نتاعو، تفهم كيما نقولوا فيها الوصفات à gogo. غير انت مثلا حط الحاجة مثلا اللي تساعدك suivant امكانياتك اللي تسمح لك، ولا suivant زاد ال choix نتاع عائلتك، شنو الحاجات اللي ياكلوهم. فما ما ياكلوهمش، فما حوايج مثلا الناس ما تاكلهاش. المهم حبيت نعمل معها انا légumes sautés، كل اسمه هذاك l'asperge هكايا، شو اسمه هو، خلينا نقوله لكم بالعربي، ان شاء الله ندشي غالطه، الهوليون هذاك كتويل يبدا هكايا كل عليه كلمة كل قناريه، اما جوي منظره كل قناريه، اما هي طويلة الكعبة هكايا. ما نعرفش، حاسيلو شوفوا انتم لوجوا في الواحد تلقاوها في الانترنت. وحبيت نعمل قلت لكم هكا معاه légumes sautés، جلبانه وسفناريا وبصل، وواحد يجي معاها سبناخ، حاجة كما هذوما. قالت لي بنتي لين نحب السلطة هذيا، وليت خذيت بخاطرها puisque هي شهوتها وال recette هي اللي يعني تحب عليها، عملت لها اللي تحب عليها هي. كهو هذاك هو يعني العشاء. تو كملوا معايا بقية المراحل، تو تشوفوا par la suite شنو ال détails اللي عملتهم. حسيلو قصيت السلطه، حطيتها الغاديكا juste هذيك باش تستقطر من الماء نتاعها، و déjà ما فيهاش برشا ماء، هي juste شوية طماطم peut-être والا كهو، ما فماش حاجة اللي فيها برشا ماء. وكهو حسيلو مادامني مازلت متذكره، ذكروني توا جات في بالي التجربة اللي قلت لكم عليها في الفيديو اللي فات je crois اللي قبله، نتاع الواحد نتاع السبول هذاك، العبيديه، العبود، المستوره، حسيلو كل واحد وكيفاش يسميها. ماني حطيته على اساس قلت لكم باش نصمتوا في الماء، ومن بعد كي نحي الكعبات نتاعو ونتحصل على ال maïs، يعني في عوض اللي باش نشري des boîtes conserve هكا يبدا هكاك frais خير. حبيت نعلمكم اللي هي راهي ratée الوحدة الوصفه، ما نجحتش. اللي علاش ما نجحتش؟ على خاطر وانا j'étais sûre، اما شنو حبيت نقطع الشك وذاك هو. والله غالب انا عندي ساعات تصعصيع اللي من نحب نكمل للاخر، بديت نكمل فهمت، ونشوف النتيجة باش من بعد ما نبقاش hésiter. هذه بصراحة هذه كيفاش نقولوها، caractère فيا انا راه، que ce soit راهو مش حتى في التطيب، في العيشه، في الدنيا، في حياتي، في علاقاتي، في كل شيء، ديما نمشي للاخر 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 jusqu'au bout، باش من بعد اللي ما نقعدش من بعد hésiter، ولا نقعد من بعد اللي هكا نادمه، ولا نقعد من بعد نقول ليه كان كملت خير، زعما شنو كانت تعطي النتيجه. donc على هذاك ديما نكمل للاخر للاخر للاخر، من بعد وقت اللي نهز يديا ça y est، معناها ça y est نبدا مرتاحه، ضميري مرتاح على الاخر. حبيت نكمل، قلت هما يعني متشكه فيهم انا، خاطر مني نحيت لهم القشره، ريتهم هكا هكا فيهم وعليهم هكا، اما قلت لي خليني نجرب. donc كي روحت من غدويكا، ماني قلت لكم خليتهم استناو شوية هكاكا بردوا، من غدويكا كي روحت من الخدمة جيت نشوف فيهم نلقاهم مازالوا كاسحين. يا قلت انا اللي باش نخسروا انا غاز، ما يشري لي stock نتاع ما يسيب عليه. donc على غالب وليت رميتهم، وحسيلو كلي متشكة انا 90%، من بعد 10% اكدت لي اللي ça y est c'est raté. علاش؟ على خاطر يلزم يكون السبول يبدا طري طري frais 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 frais. كي يبدا طري يبدا ناجح بحول الله تنجح، وان شاء الله بقدرة ربي كان عرضني مرة اخرى مانيش باش نسلم، باش نزيد نعاود مرة اخرى ونشوف شنو باش تعطي ال résultat، surtout على ال goût. انا راني نحب نشوف est-ce que المطعم هو بيدو ولا يقرب المطعم، يعني اللي يتباع يعني conserve والا لا. تعرفوا خاطر ديما كي تبدا حاجة frais مش كيما حاجة conserve، اكيد راهو فيها اضافات. هكا هو. لا اله الا الله محمد رسول الله. الحمد لله ماهيش quantité كبيرة برشا، هي باش واحد اللي ما يقعدش، ومش غالي زاد en plus، باش ما يقعدش واحد اللي ياكل في روحه. مش مشكل، كما قلت لكم ديما ما يسالش، الحياة هذه كل تجارب، راهو واحد يلزم يجرب، يلزم يفانسي، يلزم فهمت، ما تقعدش كما نقولوا فيها يعني تتبع تجارب الناس. راهو bon عارفين واحد ينجم ياخذ يعني عبره وكل ما شيء من تجارب العباد، اما ديما مش كما تجارب الناس، مش كما تجاربك انت الشخصيه، فهمت؟ كي انت حاجة اللي تجربها هكاك تكون اللي مقتنع 100%. المهم حبيت نقول لكم اللي ال maïs c'est raté. ونتعداو. خاطر وبالنسبة للوصفه هذه، علاش تذكرتوا انا تويكا الوصفة هذه؟ كنت نجم مثلا مع السلطة هذيك اللي شفتوها تنجم تزيد معاها ال maïs. السلطة هذيك اي حاجة تحطوها لها تقبلها، راهي قد ما تبدا مليانة هكا متنوعة وتبدا riche قد ما تجي ابن وابن وابن. المهم حسيتو السلطة هاني ريقلتها، حطيتها في الفريجيدير. اللحم كيف كيف فوحته حطيته في الفريجيدير. البطاطا تصمتت نص صمته زاده، مش شكلي على الاخر. باش نعملها زاده كيف كيف هنايا في المقله اكلي هكا شوية هكا هاو، خاطر علاش ماهيش برشا ال quantité باش نحل عليها الغاز ولا plutôt نحل عليها ال four والضوء ويجبد على اربع كعبات بطاطا، c'est rien. و en plus هذه normalement كانت تنجم تجي الوصفة هذيك كان جات عندي ال air fryer، تجي air fryer هكاك ولا لا؟ تجي ساعات نقول بنتي free fryer ولا شنو هكا، تشيخ بالضحك، تقول لي لعبه يا ماما، راهي لعبه Free Fire، هذيك اسمها air fryer، وانا ندكك عليها. راه حسيلو كانت تجي زاد في ال air fryer تجي طيارة على الاخر وكلي rapide، اما مش مشكل، ديما الحل موجود بحول الله، واحد ما يحيرش. عندنا ريتها المقله هذيك تعمل كل شيء، هذيك الخيرات السبعة تعدت عليها، تعمل l'omelette، تعمل الكريب، تعمل اللحم grillé، تعمل البطاطا كيف كيف grillée، تعمل الدنيا الكل، يعني واحد هكا الحمد لله يا ربي. حسيلو ماني كي قديت اللحم فوحته وقصيت السلاطه حطيتهم في الفريجيدير. خرجنا، علاش انا خرجت؟ عملنا pause، خليتهم هذوكم خذاو في عقلهم كل ما شيء، مشيت قضيت قضيتي، عملت دوره كل ما شيء، وبعد عاودت رجعت جيت هنايا باش نحط العشاء على بكري. هو راهو العشاء هذا عرفتك السهل الممتنع، شنو فيه التحضيرات هذيك هكا: تقشير البطاطا، القصان السلاطه، قصان البصل، تفويح اللحم، كل شيء كلي هكا هذوما les étapes. من بعد كي تحط على الغاز المقله كلي تك تك الكل في جرة بعضه. كهو جيت هنايا هاني باش كيف كيف نعمل شوية بصل كل هكا يبدا caramélisé زاد يزيد بنه على بنه. وفما ال choix راهو حسيلو ما نقعدش نحكي لكم برشا برشا، ادخلوا انتم للجوجل ولا اليوتيوب تو تلقاو les recettes فيها بالنسبة لل filet نتاع de bœuf انواع واشكال، يجي حتى بالدجاج راهو، يعني مش obligatoire اللحم، ينجم يجي دجاج زاد، فهمت؟ فما les sauces زاد كيف كيف هكا sauce à l'ail، فما برشا برشا حاجات، فما برشا variétés. حسيلو انا عملت باللي موجود وباللي عندي وكها، وجي منيو هايل هايل يعمل 66 كيف، بصراحة روعه، نودكم وما نشهيكم. حسيلو البنات نحب نزيد نذكركم، اذا كان وصلتوا معايا هنايا bien sûr ما تنساوش باش تعملوا les likes، باش تعملوا برشا commentaire ات مزيانين، تعملوا برشا nombre de vues، sinon راني باش نتغشش. قولوا لي برا تغشش باش تعمل لنا، نتغشش نرتاح باهي، ناخذ congé جمعه ما عادش نهبط حتى شيء، من بعد نرجع لكم نشوفكم ترى طلعتوا لي الفيديوهات ولا لا. حسيلو شوية تفدليك هكا واحد يبدل الجو ويبدل النفسيه. لا اله الا الله محمد رسول الله. حبيت نقول لكم البنات، ماني سالتهم انا البارح في الفيديو اللي فات على اللبسه تبديله شنو يعني le choix. جاوني برشا اقتراحات، جاوني برشا يعني خيات، اكثرية قالوا لي ميسالش صور لنا، نحبوا يعني نشوفوا شنو les collections اللي عندك، وتو احنا suivant شنو نشوفوا نقولوا لك باش تنجم مثلا حاجة تنجم تحضر بها. وانا فسرت لكم déjà، قلت لكم راني ما نحبش نمشي sophistiqué برشا برشا برشا، ماذا بيا حاجة simple، en plus اللي نتاع سهريه، واحد النهاية سويعتين 3 سوايع من زمان واحد يروح على رواحته. وكما حكيت لكم زاد في الفيديو البارح، ما عينيش باش نصرف، خاطر فما يعني فما واحد عنده des اولويات اخرى وعنده امور اخرى يعني تستنى قاعدة en instance. حسيلو نشكركم برشا على التفاعل، على les commentaires اللي خليتوهم لي البارح، وان شاء الله كملوا تبعوا معايا بقية الفيديو باش نحط لكم يعني راهي حاجة كلي بسيطة على الاخر على الاخر، ماهيش كلي compliquée ياسر ياسر. حطيت لكم هكايا، اخترت لكم حويجات هكايا، وانتم ماذا بيا كيما نقولوا فيها تعطيوني رايكم انتم، نحب نشوف رايكم. بالطبيعة انا هذايا راني نطلب فيه من العباد اللي تبع فيا، من العباد اللي تحبني، اللي بالحق تحبني de bon cœur، تعزني كيما نقولوا فيها، لا خوف لا طميعه، طميعه في ربي. وبالنسبة حبيت نقولها من تويكا، من قبل ما نخلطوا مثلا يعني من قبل ما نخلطوا لاخر الفيديو، حبيت نقول للجماعة اللي entre guillemets، خاطر انا هذه حاجة متوقعتها مش 100% مليار مزيانه ضخمه، انا تعجبني. بالنسبة اللي ما يحبش يلبس هكاك ولا مش راني انا لبستي. ولا كذا. ما نحبش انا شكون يدخل لي لهنا يعمل لي كيفاش يقولوها الواعظ المتعظ، فهمت؟ تخليه كيفاش يقولوها، تخليه ارض ربي ليكا وتجيو الله اعلم بكم. يعني مع كل احتراماتي، راني مانيش نحكي عليكم انتم البنات، نحكي على فئة يعني معينة و déjà هكا parasites قليله، هكا كعبه كعبتين في الفيل هكا يدخلوا، تولي تدخل لي انا تعمل لي الموعظ ودرا شنو، وما يجيش وما يتلبسش هكاكا ودرا شنو. انا حره، نحب نقول لكم راني من تويكا، اللي ما عجبوش ينجم يعمل هكا يزابي، يسكر الفيديو ويخرج يمشي يتفرج في ال style اللي يحب عليه هو. بالنسبة لي انا نلبس هكاكا ونشري هكاكا، فهمت؟ واموري خاصه، هذيك حاجة تخصني انا. او من توا يعني باش نسبق لكم من تويكا، فهمت؟ انا juste كيما يقولوا فيها عندي هكايا وخيات يحبوني وقابليني كيف ما انا، وانا زاد قابله روحي كيف ما انا، والحمد لله يا ربي انا مقتنعة بروحي 1,000,000,000% قد الدنيا وما فيها، فهمت؟ واللي عنده حاجة ويحب هو يعملها ولا يحب يتعظ بها ربي معاه، هو حر، فهمت؟ انا مانيش يا ربي باش نحاسب العباد، وانتم زاد ماكمش يا ربي باش تحاسبوني انا، فهمت؟ كل واحد كيفاش يقولوها، كل شيء معلقه من ساقها ولا كيفاش يقولوها. اظن هاني سبقت لكم من تويكا، ما غير ما نحب كل التنبير وكل الحكايات هذوكم الكل. ما عجبكش زابي اللي بعده، اخرج على روحك، point barre. حسينو نرجع لكم هنا. انا تو نخاطب في العباد صحابي وحبايباتي اللي يحبوني، لا والغلبوين اللي مثلا هما كي تمشي تشوفهم مثلا في الدنيا كيفاش عايشين، ولا تشوف حياتهم البرة، ولا تشوفهم كيفاش يحضروا في المناسبات ولا في العروسات ولا نعرفش انا، يعني تشوف الحقيقه، فهمت؟ هما من بعد تحل الفيديو تدخل تتفرج فيك تولي تنبر عليك، اش بيك لابسه هكاكا، اش بي بدنك هكاكا، اش بي كذا، ادري شنو. حبيت نقول لكم هاني من توا سبقت لكم هكا، هذاك اللي موجود، وانا نحب هكاكا وانا فرحانة بهكاكا وفرحانه بروحي وفرحانه بعيشتي وفرحانه بالدنيا الكل. donc من غير ما تقعد تكسر في راسك، اذا كانت تخمم توا باش تدخل تعمل لي commentaire اللي كسر لي كرايمي ويكسر لي كذا، راك باش تاكل على راسك. ولا من توا زاد نسبق حسيلو. نرجع لكم البنات، لا علينا. لا اله الا الله محمد رسول الله. هنا هاني عندي قلت لكم رجعنا باش نحطوا العشاء. البطاطا ماني بعد ما تصمتت هكايا نص سنتة خرجتها، راني خليتها استقطرت في عقلها بالكدا بالكدا، وخرجنا ماني قلت لكم مشيت قضيت وجيت لقيتها déjà شاحت، يعني ما تخليهاش في الماء، خرجها وكها. جيت هوني عرفت شنو باش نركب انا تويكا. بالنسبة للبصل بعد ما عملته هكايا في شوية زيت هكايا عملته caramélisé، خلي نحيته على شيره وحده. السلاطه خذيت ال quantité زاد اللي حاجتي بها، مش الكل خاطر قصيت بزايد، خذيت اللي حاجتي به والاخر خليته كيف ما هو هكاك في ال bol هذاك وخليته في الفريجيدير، يقعد راهو intact، ما يصير له حتى شيء، شيحه مادام نظيفة وشيحه ما فيهاش ماء وماهيش مفوحه ما يصير لها شيء. من غدويك تنجم مثلا تجبد تستهلكها، يا تفوحها تعمل يعني تحطها في plat، يا اما تعمر بها ساندويتش، المهم يعني ما يصير لها حتى شيء. وش عملت؟ كملت البطاطا حطيت لها شوية زيت راهو في المقله، مش برشا، شوية هكا، تحبوا زيت والا زبده، حطيتها زاده كيف كيف هكا اللي juste باش خذيت خذيت الوجه من برا تولي تتقرمش من برا ومن داخل تلقاوها طرية puisque هي مسموطه شويه. بعد نحيتها وجيت حطيت شوية زبدة هنا وحطيت اللحيمات هذوكم بعد ما شبعوا هكايا خذاو كل الفاح بالكدا بالكدا، حطيتهم الغاديكا. بالنسبة للحم puisque هو عامل جويد رقيق على الاخر ما حطيتوش برشا، يعني ما هكا ما شويتوش برشا، juste شوية على الوجه هكايا وشوية قلبتهم بعد على الوجه الاخر، اكل يقعد طري يبدا هكايا اللحم. راهو اذا كانت تخليه بزيد هكايا يولي يابس حجر وما عادش يتاكل، يلزمو دوبا ما يتحط هكايا يشم النار شوية وتبدا النار هكايا قوية، الوجه الاولاني وتقلب الوجه الثاني تك، وبعد تنحي وتاخذ هكاك déjà خرج الماء نتاعو هو، une fois خرج الماء هكاك وعمل الوجه من برا تنحيه، يعني قصدي تنحيه تحطه في ال plat وتحط معاها كل الصوص هذيك اللي خرجها فيها نتاع فيها فاح نتاع مطعم اللحم، فيها فاح نتاع الثوم، فيها الفاح نتاع الحبق، بنينه على الاخر على الاخر كها. وحتى كان يعني مقصوص غليظ راهو c'est la même chose، بدا كيف كيف، ما تخليوش برشا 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 اللحم، دوبا ما ياخو هكايا الوجه هكايا شوية ويخرج الماء نتاعو وتخرجوه كها. بعد هكا جات بنتي كل واحد باش يحط في ال plat نتاعو عشاء بنين خفيف نظيف يعمل 66 كيف. donc يعني ماهوش نتصوروا مكلف برشا. بالنسبة للحم راه تنجموا تقصوهم les portions اقل من هكاكا، معناها شطر مش هكاكا، معناها شطر ال portion اللي حطيته انا هذاك. والسلايط يعني الفلفل. والفلفل والطماطم والفقوس موجودين في السوق، ويعني بارخص الاسوام تويكا. البطاطا زاده كيف كيف. ما نصوروش عشاء مكلف بالكل بالكل بالكل، معناها عشاء مفخم صحيح بنين مزيان royal، فهمت؟ en contrepartie ماهوش مكلف برشا برشا، فهمت؟ معناها حاجة في نتصور يعني شو هربت الكلام، ما يعجبكش تويك، في المتناول. قعدت الغادي انا كالسيد المجروح حسيلو. هوني عملت dressage نتاع les plats وكهو، حطيت deux tranches نتاع الخبز هذاك، زدت عاودت خذيت لها منه الخبز مرة اخرى، هذايا pain de campagne. قلت لها اخر مرة ما عادش نشريه، قالت لي ما عادش تشري، قلت لها نحيت جاوتك يزي، قالت لي الخبزة ب 1200 يبيعوا فيها بصراحة سماح هكا وهكا شهوة كيما نقولوا فيها. كي تشتري حاجة المهم ناخوها لها، ما خليهاش في بالها، que ce soit هي والا انا، راني كيما نقولوا فيها غليت والا رخصت، اما المهم هاني جربتها. اما مش معناها واحد راهو تنجموا تنعملوا شهويكم من غير ما تعيشوا بها، تولي كيفاش يقولوا hygiène de vie، تاخذ الحاجة تجربها تذوقها والسلام عليكم. هذايا عشاء كيما صحن كيف ما هذاك يبدا مع bon محطوط في صحن كبير، يبدا قدم هكايا وشمعة وطاوله مضخمه و musique de fond في restaurant برا، شوف قداش ال plat هذاك هكا، اعملوا طلوا تعرفوا وحدكم. حسيلو هوني نكون وصلت بكم presque لاخر الفيديو. توا البنات باش نتعدى بكم للي قلت لكم عليه، للدبش اللي قلت لكم عليه، les robes. نستنى منكم ارائكم وتعليقاتكم كلكم. bye bye، في الامان وبسلامه. هكايا quelques robes هكايا باش تعطيوني انتم رايكم plus ou moins. جاوني برشا اقتراحات في الفيديو اللي فات هذايا ساعه. merci beaucoup على التفاعل، merci beaucoup على الكومنتات نتاعكم. برشا قالوا لي ميسالش ورينا البنات، وباش انتم تعطيوني رايكم في ال outfit ما شنو نمشي. الاكثريه الكلكم اجمعتوا اللي واحد يمشي، يعني il vaut mieux واحد يمشي بحاجة simple هكايا خير من ال compliqué. باهي، مش باش نطول عليكم برشا برشا، vite fait، déjà توا مخر، انا بدي تعب، باش نمشي نرتاح نمشي نرقد. bon، فما هذه بالنسبة لل simple اللي ما فماش يعني complet soirée، حاجة simple على الاخر تمشي déjà هكا، تمشي تهز مناسبه، سواغي، عرس، ولا حتى عشاء هكا سهريه، حاجة كيما هكا. bon، عندي هذايا باش نقرب لكم شوية هكايا تاخذوا فكره. voilà، الطول نتاعها تحت الركبة يمكن بحكاية شبرين هكاكا، trois quarts، معناها مش طويلة، مش ال cheville ومش مع الركبة، تحت الركبة في الطول. voilà ال modèle هذايا. اما هكايا هذايا déjà ملبوسة مرة كهو، كيف كيف الطول نفس الشيء زادا. باش نكثر عليكم برشا، نوريكم حاجتين هكايا في الحاجة simple هكايا. sinon في ال soirée، sinon هذايا، bon، هذايا يجي هكا هكا، وهذا يتلبس من هنايا هكا، وفيها هذوما الفالونيت يبداو هابطين هكا. هذا يظهرها مثيلي شو من فوق قريب شوية، ماشي ال changeant، القماش نتاعها هكا changeant. باهي، والا هذايا يعني هنا نجبدت شوية، ريت كيفاش C'est bon. Sinon هذايا بالنسبة لهذه تمشي من قدام هكا هكا قصيرة شوية، مش قصيرة هي طويلة راهو من قدام هكا كيفاش بالردة هكا من هنا قصيرة طويلة plutôt، ومن تالي كي traîne فيها هكا. هذه الأطول من تالي traîne، معناها كي تبدا ماشية تبدا يظهر كان الواحد يظهر ساقيك من اللوطة، يظهر كان السباط ال talon بركة يظهر من اللوطة كهو من قدام هكا، والباقي هذايا هابط من تالي كهو. وانتم عطيني رايكم، ماذا بيا تخلي لي رايكم في les commentaires، قولوا لي اما هي احلى واما هي اللي نجم نمشي بها حسب رايكم. هذوما ما نحبش نمشي بهم خاطر هما كلي dos nus شوية، وانا ماذا بيا هذوما ما عادش نلبس ال dos nus هكايا، لا هما déjà هذوما هكا bretelles وكها، هذيا ولا هذي ولا هذي والا simple هذوما هكايا ومعاهم talon وعدي كا. خليكم البنات، نستنى التفاعلات نتاعكم، نستنى كومنتارياتكم، نستنى رايكم، نحب نشوف ذوق كل وحده فيكم. Donc نستنى كومنتارياتكم، نستنى جميتكم، ماذا بيا نعرف شنو ذوقكم، كل وحده تعطيني شنو رايها في ال collection المتواضعة هذيا، وجاوبوني في les commentaires. نحب برشا جميت، برشا كومنتاريات، برشا partage، نحبكم برشا برشا، نقولكم bye bye في الامان، تصبحوا على خير، bye bye.